السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. قناة اليوم اللي غادي نتكلموا على اول من امر في تاريخ البشرية بحجر الصحي، ماشي الصين، ماشي كوريا، ماشي فرنسا، ماشي الالمان، ماشي طليان، ماشي الكفار. اول من طلب، اسمع، هو الرسول صلى الله عليه وسلم. حنا تخلينا على، نقول لكم اش، تخلينا على السيرة النبوية، تخلينا على السيرة النبوية. حنا تخلينا ولا نتبعوا في زوزو، تبعوا في زوزو تقولنا لا ما كاش هذا المرض، ولا نتبعوا في كلب نقولوا ما كاش هذا المرض، تبعوا في كلبه ونقولوا ما كاش هذا المرض، ولا نسمعوا الكلاب يتنابحوا ما على بالهمش بيك. هو في دارو عنده كاع الامكانيات، ولادو كاع منا طا ما كاش خروج، ما كاش. بصح انت يقول لك خرج، خرج باش تموت، خرج باش تموت، في نخلص عليك. راهم خالصين على بال كاين ناس راهم يخلصوا على الجثث الجزائريين، عايشين la belle vie بصح يخلصوا على الجثث تاعك، يعطوك 4 دورو باش تخرج، هيا باش يخلص عليك انت الملايير. اسمعوا معنا، اسمعوا معنا. الرسول، انا نامن بالرسول، ما نامنش بزوزو وكوكو، انا ما نامنش بهم، انا نامن بالرسول. نسمع الرسول شتا قال، السيرة النبوية برك. ما تخيل انت كاع غادي نقبر كاع كيف كيف، كاس اللي يخلعني. اسمعوا لأول حجر صحي في التاريخ، ومن الذي أمر به؟ ليس الصين ولا الطب الحديث، إنما أول من أمر بالحجر الصحي هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. قال إذا سمعتم به في أرض فلا تقدموا عليه. يعني ما في رحلات، يعني لا تذهبوا إلى المكان الذي فيه الفيروس، لا تسافروا إلى الدولة التي فيها الطاعون، لا تسافروا إلى المكان الذي فشى وانتشر فيه وباء. إذا سمعتم به في أرض فلا تقدموا عليه، وإذا وقع في أرض أنتم فيه فلا تخرجوا فرارا منه. حجر صحي يأمر به من؟ الرسول يأمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. باش تعرفوا يا جماعة، باش تعرفوا باللي حنا تخلينا على حاجة حنا الاولى بها، حنا الاولى بها، تخلينا عليها. ولينا نتبعوا. يقول لك الكور ولا لا صايك، الكور دخلوا، الكور دخلوا، الصين دخلت، الطليان دخلوا كاع داروا، حنا فاك ندخلوا. ودي حنا حنا normalement نحبسوا. هيا حبس، هيا تاك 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 تاك، هيا طبق كل شيء، هيا هيا دير حاجة صحي. لا حنا لا، قراو تاع فرنسا تقولنا ندخلوا ندخلوا، قراو تاع فرنسا، ندو الامثلة من عند فرنسا، من عند الطليان، من عند الصين، من عند امريكان، من عند الالمان، من عند، وحنا الاولى. حنا الرسول صلى الله عليه وسلم خلانا السيرة النبوية، normalement حنا الاولى، حنا نعطوهم المثل، ماشي هما يعطونا المثل. هما دايين النقاط الايجابية من الاسلام، دايين نقاط ايجابية من الاسلام. عدوا لهم ما استطعتم، إذ عادوا عودوا، إذ عدتم عدنا، إذ عدتم، استغفر الله يا ربي، إذ عدتم عدنا. بصح حنا لا، قارعوا لهم قارع له. حنا أنت عندك كتاب تحل، تروح تشري كتاب تاع السيرة النبوية، طاق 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 تشوف، تحل كتاب تاع 60 تقرا القارعة، تقرا الواقعة، تقرا الواقعة فينك، الواقعة فينك مليحة، تقراها طاق طاق طاق، سورة الواقعة القارعة تشوف تقرا. بصح حنا ما كاش، حنا ما كاش، حنا ما كاش، ما كاش، هذه ما يعرفوهاش. خرجوا علينا ناس هما اللي راهم يقولوا لنا اش ديروا اش ما ديروش، ناس ما يامنوا حتى بحاجة. انا نتبعوا في ناس ما يامنوا حتى بحاجة، ماشي ما يامنوش، خالصين عليكم يا الجزائريين باش تموتوا، خالصين عليكم باش تموتوا. اللي يقول لك ما تخرجش لا عليك، كي يقول لك ما تخرجش لا عليك، لا يقول لك ما تخرجش لا عليك، ها خرج، ها خرج، ها خرج، روح خرج، روح روح، هرد هردي عائلتك، بلع عليه، ادخل ادخل، بغيت تروح لدارك، اروح روح، بغيت تروح لدارك ادخل تشوف، دير له تشوف بوليسي لهنا ولا دير له حاجة، دير له تشوف، دخله. دخله لداره، اروح اروح اروح. وين تسكن؟ وين تسكن؟ اروح دخل، خرج له la poudre، خرج بيه كل كارطي، يدير خمسة ستة وراك. ولي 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 نتيري، feu vert، ولي نتيري. راهم في فرنسا داروا لهم، تخرج ما عندكش autorisation procès ما تخرجش. كوريا هذاك امبراطور هذاك، رواح هذاك دار لهم، تموت، عينيك حمرين تموت، تعطس تموت، تحك تموت، يعني ما كاش والو. قاس يجري معاك، قال لك ما تخرجش ما تخرجش، اخرج دخل داركم. حنا لهنا اخرج، راك باغي تروح لدارك روح تشوف لدارك. بلع عليه سوديتو عليه، بلع عندك 30 يوم، اقعد ارد ارد الداخل. هيا روحي، هيا باغي تعيط روحي باش يدخل لكم مليح في لسانكم. بعد يجي يقول لك حنايا رانا حنا نحقروا بعضنا بعض، حنا نحقروا بعضنا بعض، حنا نحقروا بعضنا بعض. هذا مكان حنا حقارة، حنا الشعب نقصروا باللي كورونا تعرفنا، بصح ما كاش من هذا. كورونا تعرفك. عنتر بن شداد قالوا له ثور راه جاي، كيفاش تهرب من الثور؟ قال لهم انا عرفتوا باللي ثور، هذا الثور يعرفني انا عنتر بن شداد. احنا نميلو ما نطيحوش، جزائري يميلو ما يطيحش، جزائري منو من، بصح كورونا ما تعرفكش، ما تعرفش باللي انت جزائري، تعرفك انت يا بنادم ربي طق طيحك، ما على بالوش بيك. كورونا ما على بالاش، ما تعرفكش، ما على بالاش بيك، ما تخافش منك. جوش اليوم تقصرونا حنا حقارة نحقروا زعما محسوب واعرين، واعرين حنا، واعرين حنا. الدولة قالت لنا ما تخرجوش، حنا نخرج، حنا واعرين. كان لا واعر لا والو، راك تحشي روحك، راك تهلك في روحك وتهلك في ولادك. هذا ما كان، تهلكوا في روحكم، راكم تهلكوا في روحكم. هذا ما كان، ما كان لا واعر لا والو، تهلك في روحك وصايب. انا نقول لك يتعانقوا دلوقتي، اسلم عليا روح، هاي كورونا هذه سلم عليا، سلم سلم، ادي المرض لدارك، اديه روح سلم عليه ودي المرض لدارك. حاسبينا لعب، اقعدوا حاسبين تبعوا فيها اللعب. بصح كي توشي لك العزيز عندك تحس بيها، كي توشي لك العزيز تحس بيها. بصح ولا توشي لك صاحبك تحس بيها، ولا توشيك انت فماك تحس بيها. ياس راك تشوف الرسول صلى الله عليه وسلم مش عام القرن هدر عليها الرسول صلى الله عليه وسلم. حج صحي، هذا هو الحج الصحي، الرسول صلى الله عليه وسلم هدر عليها. حنا ما تبعناش السيرة النبوية، ما تبعناهاش، ما تبعناهاش. ولا نشوفوا في جاكلين ونشوفوا في الاخرى مادونا ونشوفوا هذوك ولاو يعطونا امثلة، هذا ما ولاو يعطونا امثلة. ما بقى لا ميسي لا كريستيانو لا سولكينغ، بقاوش بقى لك تسمع للطبيب والعالم شا قال لك. هذا ما كان. عاش عام العام وحنايا ميسي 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 كريستيانو ميسي كريستيانو سولكينغ ميسي كريستيانو سولكينغ، نبغي سولكينغ، حافظه كاع غنا، حافظه منا حافظه منا، سولكينغ سولكينغ، ماتت على سولكينغ. قال لا ميسي لا كريستيانو لا سولكينغ. واش بقى؟ قال تسمع للعالم شا يقول لك، او تسمع للطبيب شتا يقول لك. هذا ما كان. العلماء يعطوك من السيرة النبوية، يهدر لك من السيرة النبوية، يهدر لك شي هاك من راسو. هنايا ها يا روح تبع، قول اختفى ميسي واختفى كريستيانو واختفى سولكينغ، من بقي اليوم؟ بقي الطبيب والعالم. هذا يبقى لك ولدي، روح خويا روح، انت خايف مليح في راسك. حنا نبغوا اللي نهضروا كيما نهضروا الصح كيما هكا كاين. هذه هي.